Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh في vidéo جديد إن شاء الله. Aujourd'hui on a un cours de prononciation. درس ديال النطق، قواعد قرائية. Comment lire, comment prononcer des consonnes bien des lettres à la fin des mots. بحالاش تنطق واحد الحروف في آخر الكلمات. في آخر الكلمات. Donc قاعدة عامة فرنسي، بعض الحروف اللي جات في نهاية الكلمات لا تنطق. Quelques consonnes, quelques lettres, lorsqu'ils se trouvent à la fin des mots, ils ne se prononcent pas. كتبقى muet، ما كتنطقش. عندك on a e سواء وسط الكلمة سواء آخر الكلمة. جميع الكلمات فرنسي اللي كتنتهي ب لا تنطق لا تنطق إلا في بعض الاستثناءات. on va les voir. هادشي باش الفرنسي صعيبة شوية. كتلقى القاعده وكتلقى الاستثناءات، ما كاينش واحد لا ريغل بيان بريسيز، واحد القاعده محدده. على فان ما كتنطقش. اش سواء في البدايه سواء في الوسط سواء في النهايه ما كتنطقش. وكاينه اش ميوي، كاينه اش اسبيري. حنا دابا غنشوف فقط بي سي 3 لتر. بي ما كتنطقش في الاخير ولكن كاين استثناءات. سي ما كتنطقش في الاخير كاين استثناءات. دي استثناءات. تي il y a des exceptions. اف exception. اس اكس زد ال جي هادو كتسموا لي لتر ميوت، الحروف التي لا تنطق. نبداو بالحرف لا لتر في اخر الكلمه. قاعده عامه ملي كتكون في اخر الكلمه لا تنطق لا تنطق دونك كلمات تنتهي باي بوجي ما نطقناهاش. ما كنقولش اون بوجي، اون بوجي، اون ايكوري، لا موديستي ما تنطقالش. بوجي شمعه، ايكوري اسطبل الكوري، موديستي تواضع التواضع. اون افوني ما تنطقالش. اون rue on n'a pas prononcé la bienvenue. Donc avenue شارع ويا محج. la rue زنقة. bienvenue مرحبا، كنقول مرحبا. اي la craie ما تنطقاش. la monnaie، la baie، la craie طباشير، la monnaie نقود، la baie خليج بيان توت. ou la joue خد، جوجو أنا ألعب، غو عجلة، لابو وحل، كنقولوا الغيس طين بيان الوحل. و لا جوا الفرح، لا ما كنقول لا جوا لا جوا لا جوا ما كنطقاش ما كنطقش لا فوا طريق أو مسلك، طريق أو مسلك. لا سوا الحرير اون دي با لا سوا لا سوا لا سوا ما كنطقش بونليو ضاحية. La banlieue bien les banlieues de Paris، les banlieues de Casablanca. lieu وحدة قياس قديمة تقريبا كتعادل 4 كيلومتر. que ذيل حيوان أو كنديروا الصف. faire la queue، faire la queue. إذا جاءت في وسط الكلمة لا تنطق. verbe tuer قتل، la tuerie ما كنقولش la tuerie، la tuerie قتل أو مجزرة. vouvoiement ما كنقولش vouvoiement، vouvoiement. ملي كنتكلم مع شي واحد المدير كنقول ليه فو سيادتكم من فضلكم. فو كتسمى له vouvoiement. ملي كنتكلم مع صاحبي كتسمى له tutoiement. remercier remerciement. vouvoyer vouvoiement. déployer déploiement. هادو كتسموا ما كنطقش في وسط الكلمة. paiement ما كنقولش paiement، paiement سي لو فيرب payer، دفع خلص شي حاجة أدى شي حاجة. paiement ولكن كتنطق في هاد الكلمات. je je كتنطق. te كتنطق. se me que de ne se une. donc se prononce se prononce. إجاسة بعويدة. gloire مجد victoire. noir سوداء. air plaire أعجب، plaire أعجب. mère عمدة أو والي. scolaire مدرسي مدرسية. ur ordure أزبال، اس على fin أزبال. coiffure حلاقة. mûr ناضجة كاين فاكهة، فاكهة سميتها لا mûr.
بور ثقب الجلد مسام بور. كارنيفور لاحم لاحمة. انكولور لا لون له. انودور لا رائحة له. اندولور لا ألم فيه. وي. غار محطة. غار محطة. مرج مرج تقول بحال البركة. جيتار قيطارة. جيتار اون جيتار قيطارة. ان ديناصور ديناصور. مينوتور هو واحد الوحش أسطوري جسده رجل ورأسه ثور. مينوتور. بوتيت ما كنطقش بوم ما كنطقش باج ما كنطقش. فوال ماشي بحال لو غارسون خاطنطق فوال ما فهمتش فوال. حرف بي. كلمتين فرونسي ما كنطقش فيها بي هما معروفين جوج هما بلون رصاص ابلون توازن ما كنقولش بلومب ولا قلت بلومبيي هذه كتنطق ماشي في اخر الكلمه. بلون ابلون. بوب هذه كتنطق لا بوبليسيتي اشهار بوب. سنوب متكبر لو قلنا بي. الكلمتين اللي كنطقش فيهم بي هما جوج بلون ابلون. اما الكلمات الاخرى اللي فيهم بي كتنطق لا بوب سنوب. كاين بزاف الكلمات. دابا غنشوفوا الحرف سي. on va voir la lettre bien la consonne سي. دونك الكلمات اللي ما كتنطقش فيها السي على فان محدودين على رؤوس الاصابع خص يتحفظوا. بور ما كنقولش ان بورك. بور خنزير. فرون صريح كيقول صراحه او عمله فرنسيه قديمه. فرون. بلون ابيض. بلون. فلون خاسره. تبغى تشري مثلا اللحم كتقول اعطيني من الفخذ ديال هاد الجدي او هاد فلون دو بوف. بون كرسي. بون دو توش كرسي البدلاء كيكون غالبا في جرادي. بون كرسي كيجلسوا عليه الناس. ترون جدع. جون ونبات. اجون نبات شجره شائكه. لو طابع كنقولش لو طاباك. طابع تيبغ. استوما معده. معده. كاوتشو مطاط ما كنقولش كوات بالدرجه كنقولوا كواتشو ما كنقولش كاوتشوك. دونك سناره انكرو بحال كروشي. اكرو عقبه او تمزق. انا كرو. اسكرو محتال. كلير رجل دين. قس ان كلير. اكرو مدمن. اكرو على نيكوتين. اكرو على واتساب. اكرو على انترنت مدمن على شي حاجه. ماغ هو ملي كتعصر شي عصير داكشي اللي كيبقى مع الماء كيتسمى لو ماغ. ملي كتعصر الزيتون الفيتور كيتسمى لو ماغ. ولكن الا كان اسم شخص كنقولوا مارك ام ماجوسكول مارك. Exercice نمشيو واحد لابليكاسيون قال لك prononce correctement les phrases suivantes. قال لك نطق بشكل صحيح الجمل الآتية. حنا كيهمنا هو سي بي. Première phrase. Je te déclare que le père compte faire une sortie à la plage. Ce mec n'est pas snob. Je te déclare on dit pas déclare que le père compte faire une sortie à la plage. Ce mec mec n'est pas snob. Donc n'est pas snob. Donc c'est B. Je vous deuxième. Oui, je vais là. Que ce jour est chaud. Que ce jour est chaud. Que ce chaud. D بعد الدرس الجاي غنشوفوا الدي
Il fait un soleil de plomb يا plombe de plomb دابا نشوف الحرف السي le du bien le duc Mar bien Marc ده اسم علم Marc est assis sur le banc du parc public عمومي. Il discute avec le mec qui porte un sac plein de fruits secs. دونك يتكلم مع واحد الراجل اللي هاز واحد الصاك عامر بالفواكه الجافة. Le jeune élève a peur de ce port au corps. من بعد غادي نشوفوا فين تكنطق بي فين ما كنطقش بي اس كور بلون بيا بلونس blanc. Je mange une poire mûre qui me fait mal à l'estomac. Je mange ما تنطقاش une poire ما تنطقاش mûre ما تنطقاش qui me تنطقات fait mal à l'estomac ما تنقولش à l'estomac ما تنطقاتش سي. بوب بي تنطقات لأنه اسم علم. est accro بوب est accro ما كنقولش accroc مدمن على شي حاجة. est accro à la pub مدمن على الإشهار. à la pub et au tabac إشهار والتبغ كارو. إلى هنا كينتهي الفيديو. في الفيديو الجاي ان شاء الله غنشوفوا les autres lettres les autres consonnes S F G H X Z T G. On va les voir prochainement Inch'Allah.